Alors, fin de la vidéo, غادي récupérer les informations depuis le serveur. غادي utiliser JSON place order. La méthode اللي عندي في contact action اللي غادي تريكوبيري ليها هي get contacts. دونك اش غادي ندير؟ اول حاجه انا غادي نستعمل الاكسيوس. باش نستعمل الاكسيوس خاصنا نديرو لامبورطاسيون. ديجا راه عندنا انستالي في لو باكيج. دونك غادي ندير use ولا import axios from axios point virgule. غادي نجي نutiliser هنايا. شنو غادي ندير؟ اول حاجه غادي ندير const response ولا اون فاريابل كيلكونك وغادي نستعمل axios. وفي الاكسيوس غادي نستعملو لا ميثود get. هادشي كله راه نتوما تعرفوه مزيان، راه شرحناه اون ديتاي. دونك شنو اليو ار ال اللي غادي نوتيليزي باش نريكوبيري لي زيتيليزاتور؟ غادي نمشي لو موديول يوزرز، كليك عليه غادي يعطيني هنايا لو يو ار ال. دونك هذا هو اليو ار ال اللي تيريكوبيري لا ليست ديال لي زيتيليزاتور واللي تيتيكزيكوتا فيا لا ميثود get ديال HTTP. نرجعو للكود ديالنا وغادي نانجيكتي هنايا لو ليان اي ابخي غادي ندير بوين فيرغول، ماشي اوبليغاتوارمون مي من الاحسن. دونك هنا غادي نستعمل await. دونك نديرو await ولا درنا await خاصني ندير هنايا اون ميثود اللي غادي تكون async. حاجه واحده اخرى بان ما غاديش نرتورني ان اوبجي عادي لان هنا غنريكوبيري لي دوني وبالتالي خاصني نستعمل dispatch. أو باش نستعمل dispatch اشنو غادي ندير؟ غادي ندير هنايا dispatch اللي هي une fonction نديرو arrow. دونك بلاص ما غنروتورني دابا غادي نستعمل لا ميثود dispatch فوالا. وهذيك لي دوني اللي غادي نريكوبيري غادي ندوزهم هنايا في البايلود فيرغول payload دو بوين res. اي حاجه جايه فيا لاكسيوس تتكون وسط ان اوبجي سميتو بادي اولا ديتا. اونغوجيستري هادشي هذا ومن بعد اشنو غادي نديرو؟ دابا غادي نرجع ونشوف اشنو كنا درنا في لا ليست ديال لي كونتاكت. لو كومبوننت اللي هو مسؤول على لا ليست ديال لي كونتاكت. دونك ديجا عندي الجيت كونتاكت هي كلشي مزيان. غادي نلونسي لو سيرفور ونشوف اشنو غادي يعطيني كوم ريزولتا. بوتيت غادي يعطيني اون ايرور. alors نديرو npm start enter. شوفوا الريزولتا واش غادي تكون فافورابل او لا ديفافورابل. هنايا عندنا اون ايرور await. وي ايفيكتيفمون شنو هو البروبليم؟ هو انني ما استعملت الاسync. قبيله قلتها ونسيت ما درتهاش. alors هنايا هاد لا ميثود dispatch غادي تكون async. enregistré ونمشي نشوفو encore une fois le résultat. alors problème كاين نورمالمون. اجي نشوفو شنو هو البروبليم. alors غادي نكليكي بلو بوطون دروا ونديرو لانسبيكسيون نشوفو لو كونسول اشنو غيعطينا. شوفو لو كونسول ديما رجعو ديما الكونسول لان في الكونسول فين غتلقاو لو فري ميساج ديغور. alors شنو هنايا action must be plain object use a custom middleware for async action. effectivement هنا باش نقدر React يتعامل مع شي حاجه على l'extérieur avec un autre serveur un autre nom de domaine غير خصنا نستعملو un middleware un intermédiaire. oui دونك غادي نانستاليو هنايا un middleware اللي هو سميتو tank. نديرو هنايا clear باش نحيدو هادشي كامل. npm install نديرو dash save et le nom ديال لو باكي سميتو redux dash tank. هذا سي ان ميدلوير ديال redux. دونك غادي تانستاليوه. دونك تانستالي عندنا tank لا فيرسيون 2.3.0. باش نابليكي على لابليكاسيون ديالنا غادي نمشي لو ستور، نمشي لو فيشي store.js ديال لابليكاسيون وغادي نابليكيه. alors il suffit importer. باش نامبورتي غادي ندير import نسميه مثلا thank. ها هو from لو باكيز هو redux thank point virgule. دونك هاد التانك خاصني ابليكي على الكرييت ستور.
نورمالمون انا بغيت يكون عندي الميدلوير ويكون عندي هاد الديف تولز. الوغ باش يكونوا بجوجهم في التروازيام بارتي من لا ميثود كريت ستور غادي نستعمل واحد لا ميثود سميتها الكومبوز. دونك باش نستعملها خاصني امبورتيها من الريداكس فيرغول كومبوز، وغادي نجي دابا هنايا تروازيام ارغيومون ديال كريت ستور ندير كومبوز. لو بروميير نخليه، لو بروميير هو اللي غادي يكون فيه الميدلوير، و لو دوزيام إليمون غادي ندير فيه الديف تولز. دونك غادي نكوبيي هاد لا لين وغادي نابليكي على الكومبوز. قلنا هنايا غير خصني نحط التانك اولا الميدلوير. الوغ باش نابليكي الميدلوير خصني نامبورتي واحد لا ميثود سميتها الابلاي ميدلوير. فوالا هي هادي فيرغول بروميير ارغيومون دو كومبوزر هي هادي، وغادي ندوز ليه هنايا لوبجي ثانك هو هذا اللي امبورتيت قبيله. ديجا لا فيرغول كاينه هي. الوغ باش ندير حيدها من هنايا ونديروها هنايا نورمالمون enregistré. يلا دونك غادي نوقفوا لو سيرفور باش ياخذ هادشي هذا اللي درنا. دونك ديجا راه واقف وغادي نلونسي ا نوفو لو سيرفور. ان شاء الله دابا غادي يقدر يكومونيكي افيك ليكستيريور. دونك او موان بعد عطانا هنايا هاد لو ريزولتا. هاد الداتا اللي كاينه هنا نورمالمون فين كاينه هاد الداتا هادي؟ الا مشينا الكونتاكت باردون الريديوسر ديالنا خاصني نمشي نحيدها من الريديوسر. الوغ ريديوسر ها هو غادي نمشي نحيد الداتا هادي اللي كاينه عندي. فوالا غنخلي لو طابلو فيد مزيان. غادي نرجع لاكسيون شوفوا شنو تنديرو في لاكسيون. ولا هنا تنريكوبيري شوفوا ريديوسر في الجيت. الوغ تنريكوبيري ستيت وغادي نريكوبيري داكشي اللي دايز عندي في البايلود. دونك غادي نجيو هنايا ونديرو كونتاكت ولا كونتاكتس. هذا هو لو شون اللي كاين عندي في ستيت هو هذا كونتاكتس. غادي ياخذ الداتا منين؟ من اكشن دوت بايلود. في البايلود فين تنونفويي لي زانفورماسيون. دابا غياخذ اون كونسيديراسيون لي دوني اللي عطيتو انايا في لاكسيون هما هادو. هي هاد الريس داتا نعطيها البايلود. الوغ دابا غادي نمشي ونشوفو لو ريزولتا ايفيكتيفمون ولات ريكوبيري 10 بيرسون ولا 10 يوزر من جيسون بليس هولدر. وهكذا كومونيكينا لابليكاسيون ديالنا افيك ان ويب سيرفيس اولا اون API à l'extérieur REST. دونك الحل اللي كان عندنا هنا هو انه انستالينا ان ميدلوير. وشوفوا الدور ديال الميدلوير شحال كبير، هو اللي تي اسوري دابا لا كومونيكاسيون ما بين الريداكس اي اوسي ما بين ليكستيريور. موعدنا ان شاء الله في الدرس المقبل. ابليكيو هادشي. السلام عليكم.